إخواني أخواتي متابعي قناة عالم رشيد تزيين البناء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله جميعا أينما كنتم. الإخوان والأخوات، كما كتعرفوا اليوم الجمعة أنا ما كنخدمش، كيكون عندي repos. اليوم الفيديو ديال اليوم إن شاء الله ما كاين لا بني لا ملاسة لا مطرقة لا طاروش. الفيديو ديال اليوم إن شاء الله كما كتعرفوا اليوم الجمعة المغاربة كاملين معروفين بكسكسو، كيديروا كسكسو ان شاء الله. والله اليوم تتاكلوا كسكسو مع المعلم رشيد، واش الا ما كانوش العيالات حنا ما غاديش نديروا كسكسو اليوم. ان شاء الله غديروا كسكسو معايا وغتعيشوا معايا اللحظات وغنقاد لكم كسكسو على حقه وطريقه. كما كتشوفوا الاخوان مشيت دابا تقديت جبت، كما كتشوفوها كاينه القرعة جوج ديال الماركات عندي، هذه بلديه وهذه العادية. المكور ها هو، اللفت ها هو، خيزو، الدنجال، مطيشه، بطاطا، القزبر والمعدنوس. الاخوان والاخوات غنقي هاد الخضرة هادي كاملة وغادي نرجع معاكم وغتشوفوا معايا الطريقة ديال التحضير ديال الكسكسو. واش غنتوما اللي حادقات العيالات ما تحقروش الرجال، اليوم غادي نوقفكم عند حدكم. تحياتي للجميع، وما تنساوش اللي باقي ما تابوناش عندي في القناة يخلينا واحد ال abonné وواحد ال commentaire يكون زوين. بصراحة التحفيز ديالكم والدعم ديالكم كيخلينا نبقاو مستمرين، وكنشكركم. تحياتي للجميع ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو، تابعوا معايا ان شاء الله. نقي الخضرة ونرجع لكم ونوريكم الطريقة ديال تحضير الكسكسو بطريقتي الخاصة. اليوم غنبرعكم. الاخوان والاخوات كما كتشوفوا الخضيره ديالي ها هي، نقيتها قشرتها على حقها وطريقه كما كتشوفوا. ها هي ها القريعه ديالي، القزبر المعدنوس ها هو. ان شاء الله دابا راه غادي نقطعها نوجدها باش نديرها في الجميلة ديالي ونديرها المقادير ديالها ان شاء الله. تابعوا معايا الطريقة. اخوانا راه عزيز عليا ندير بطاطا في كسكسو حتى هي، ولكن واحد الحاجة اللي تزرفت فيها الحمص نسيت ما درتوش البارح، يترقد باش يفزق مزيان يرطاب. الحمص عندي قاسح نسيتو الصراحة وتزرفت فيه، ماشي مشكل، الخضرة موجودة الحمد لله. بقاو معايا. والصراحة اش غنقول لكم العيالات، الله يسمح لينا منكم وصافي. واللي شاف الماكلة محطوطة يقول داكشي ساهل، ولكن والله الا تماره هادشي. باقي غنقي غنحيد له القلب ديالو، ما سحاب كنديرو هكا. المهم الاخوان والاخوات غنكمل الخضرة ديالي نقيها ونرجع معاكم. الاخوان كما كتشوفوا دابا انا جبت البرمة ديالي. وجبت الدجاج من الفريغو. غادي نقطع واحد البصيله في الكميله ديالي وندير الدجاج يتقلى، ومن بعد نضيف له الخضرة ديالي. نحاول نحط الدجاج ديالي فوق هاد البصيله هنا. وغنجيب شوية ديال الربيع غادي نقطع عليه. انا كنفضل نقطع شوية ديال الربيع، ومن بعد كنجيب الربطه وكنحطها صالحه فوق الخضرة. يعني الربيع راه كيعطي حتى هو واحد النسمه ديالو جميلة. من بعد غادي نضيف ليه شوية ديال زيت الزيتون وزيت المائدة. غنضيف ليه التوابل ديالي، ندير واحد المعلقة صغيرة ديال السكينجبير، واحد المعلقة صغيرة ديال الخرقوم، بطبيعة الحال الابزار والتحميره حتى هما. وغادي نضيف شوية ديال الملحة قبل، غير شوية على حساب الدجاج، باش الملحة كتعطي واحد اللذة حتى هي في الدجاج، يعني غير القياس ديالها. من بعد غندير الملحة المرقه. دابا كيف ما شفتوا غادي نحط الدجاج ديالي يتقلى فوق النار، وغادي ندوز الكسكسو. اخوان الاخوات كما كتشوفوا الكسكسو ديالي هو هذا. انا جبت القصريه ديالي ولا القصعه ولا اش كتقولوا لها، كل واحد كيقول لها في المنطقة ديالو، القصريه القصعه شي حاجة اخرى الله اعلم. هذا كسكسو ديال القمح رقيق، درت انا كيلو الا ربع هنا. دابا ان شاء الله غادي نضيف ليه معلقه كبيرة ديال الزيت، غنحاول نخلطو مزيان حتى ينسجم هذاك الزيت مع الكسكسو. كما كتشوفوا معلقه كبيرة ديال الكسكسو، ملعقة كبيرة ديال الزيت عفوا. نحاول نخلطو مزيان كسكسو مع الزيت، ندمجو بعضياتو. وكاينين شي صحاب التعاليق السلبية وشي رجاله غادي يقول لك لا والو المراة حاكمه فيه لا دايرة فيه. شوف اخي الكريم، والله العلي العظيم من الراحة النفسية في هادشي، شتي هادي راه موهبة. عرفتي شحال زوينة انك تكون كتعاون مرتك. الرسول صلى الله عليه وسلم راه كان عنده عرفتي راه تزوج 11 ديال العيالات ياك. وواحد النهار سولاتو امنا عائشة رضي الله عنها، قالت له يا رسول الله شكون المراة اللي عندك عزيزه فينا، فهمتي؟ يعني شكون المراة اللي عندك عزيزه. هو واش دار؟ شوف الرسول صلى الله عليه وسلم والتعامل ديالو واللطف ديالو، جاب 7 تمرات، كل مرة عطاها تمره بلا ما تثيق الخبر الثانية، فهمتيني؟ كل وحده عطاها التمرة ديالها في السير، وجمعهم وقال لهم عرفتي شكون المراة اللي عزيزه عليا؟ مولات التمرة. وهما حتى وحده ما عندها الخبر واش الثانية عندها التمرة، وكاملين يعني قنعهم وضحكهم، وما قدرش يفرق، يعني ما قدرش يدير واحد الفجوة بيناتهم، وواحد كل وحده عطاها حقها، كل وحده خلاها على خاطرها. كما كنقولوا الراجل اللي ما يدير غداتو ويصب كساتو ويصلي صلاتو راه موتو احسن من حياتو. اخي الكريم، الزواج راه موده ورحمة وتعامل وحب واخلاص، هادشي هذا عادي جدا. قال لك لا والراجل كاين شي وحدين كيبقى مجبد وشاد التليفون ديالو طالع نازل طالع ونازل، كتلحق الوحدة ولا 12 كيعيط ليها وهي كيقول لها كاع سميتها وهي واش باقي ما طاب داكشي، باقي ما طاب الغداء، واش ما كاين ما نحجرو. الله اخويا، وتحياتي لجميع العيالات وجميع الرجالة. هادشي اللي كاين الاخوان. اليوم repos، المدام عيانه ما بغيتش نخليها بلا كسكسو. غتعرفوا رجع علاش قدين. معلم رشيد عالم تزيين البناء، تحياتي للجميع. دخلوا عندي القناة، اللي باقي ما تابونا عندي في القناة يكتب عالم رشيد تزيين البناء ويدخل يشرفنا بال commentaire ديالو، يدير لينا abonner. وتحياتي للرجال. كما شفتوا الاخوان والاخوات، من بعد ما خلطت شوية الزيت مع الكسكسو اندمج بعضياتو مزيان، غادي نجيب كاس ديال الماء، كاس ديال الماء كبير ها هو، غادي نروي بها الكسكسو باش كيرطب الكسكسو، كيتنفخ وكيتسهل عليك في التفوار. الا كنتي غدير له 3 ديال التفويرات، ملي كتسقيه هكا بالماء كدير له غير 2 تفويرات وها هو موجود. ما كاين لا ما ديال سيدي علي ولا ديال سيدي المختار، ما ديال الروبيني عادي. كما كتشوفوا كنخلطو مزيان حتى يبان لكم الماء طالع هنا فوق الكسكسو واحد شوي. باش كيرطاب الكسكسو ديالنا وكيتنفخ على خاطرو. نزيد شوية ديال الماء، الكاس عندي صغير. الدجاج ديالنا راه كيتقلى كيفشفش ما شاء الله. الاخوات كما شفتوا الكسكسو ديالنا ها هو من بعد ما بلبلتو بالماء والزيت، ها هو دابا شو ما شاء الله هو كيتفسخ كيتنفخ راسو. دابا غندوز ان شاء الله غنزيد الخضرة ديالي على الدجاج. الدجاج ها هو كيتقلى ما شاء الله، ها هو الدجاج ديالي ما شاء الله كيتقلى. واحد النسمه، اش غنقول لكم، يا سلام. غنضيف ليه الخضرة ديالي دابا، غنضيف ليه الخضرة ونزيد ليه البلول ديالو. نحاول ندير الخضرة اللي كتعطل في الطياب هي الاولى، ومن بعد ان شاء الله نضيفو الخضرة مثلا بحال القرعة وداكشي اللي ساهل، الدنجال نديرها من الفوق ان شاء الله كما كتشوفوا. انا دابا في هاد اللحظة راه كنصور بيد، غنضيف الخضرة ديالي بيد. اخوان والاخوات كما كتشوفوا انا دابا ضيفت الخضرة ديالي، درت لها البلول ديالها. غادي نحاول نزيد واحد الطامسي هنا. بالنسبة للقرعه ما بغيتش نديرها دابا حيت القرعة راه ساهله في الطياب، الا درتها دابا راه غادي تتعجن مع الخضرة. من الاحسن بلاتي شوية حتى طيب هاد الخضرة هادي اللي قاصحة شوية. دابا غادي نجيب هاد الربطه ديال القزبر، شوية المعدنوس غنديرهم هنا من الفوق، ونخلي الخضرة ديالي طيب، وندوز باش ندير كسكسو يتفور ان شاء الله. التفويره الاولى والثانية غادي تتابعوا معايا، نخليه يتفور ان شاء الله. غنمشي نجيب اللبن، ومن بعد ان شاء الله غادي نجي نتوضا، نمشي نقرا سورة الكهف ديالي، وان شاء الله غتتابعوا معايا حتى الاخر. وتحياتي للجميع، شكرا. كما كتشوفوا الاخوان والاخوات البرمة ديالي هي كتطلع. نزيد شي حرات نسيتهم هنا، ونزيد القرعة ديالي. الحار ضروري في الكسكسو. اخوانا راه درت كاملة ديال العائلة. كما كتشوفوا الاخوان والاخوات انا جبت دابا الكسكاس ديالي، غندير فيه كسكسو باش نديرو يتفور ان شاء الله. كملوا معايا الفيديو حتى. كما كتشوفوا الاخوان كسكسو مفسوخ ما شاء الله، هو شراب مفسوخ ما كاينش فيه ديك التكربيبه. الله العيالات عطيوني الاراء ديالكم، عطيوني التعاليق ديالكم، قولوا لي واش كسكسو ولا ماشي كسكسو. اخوان والاخوات كما كتشوفوا كسكسو ديالي هو درتو في الكسكاس. دابا ان شاء الله غنحطو باش يتفور. اخوانا كندير داكشي ديال الوالدة، داكشي ديال شحال هادي اللي كيديروا. درت الكسكاس وغنحاول نزيرو بواحد الميكه من الفوق باش ديك الميكه كتعطي الفوار مزيان وكتعاونوا على التفوار، كيتفور مزيان. داكشي ديال الوالدة ديال بكري، اللهم بارك. كما كتشوفوا الطريقة هي هذه، الكسكسو ديالنا هو هذا. نتلاقاو ان شاء الله ملي غادي يتفور التفويره الاولى ان شاء الله، غادي نشاركو معكم عاوتاني، نفورو نضيف له الملح ان شاء الله. ملي يوجد ملح. الاخوات راه سخون، ما قدرتش كاع ندير فيه يدي باش نخلطو شوية، نشنش عليه شوية ديال الماء وغادي نحاول الاخوان والاخوات. كسكسو ديالنا ها هو تفور، دابا غادي نحاول ننزلو كما كتشوفوا. سخون ما شاء الله. كما شفتوا الاخوان والاخوات كسكسو ما شاء الله، داكشي سخون يا سلام. ونحاول نستعمل هاد المعلقة ديال العود هادي باش نفرقو، لانه راه سخون بزاف. المهم دابا غنحاول نزيد له شوية ديال المليحه. اللي عنده الزبدة وبغى يدير ليه الزبدة ولا السمن حار كيجي يا سلام. انا راه ما عنديش السمن حاليا، الزبدة ما بغيتش نديرها، يعني غنكتفي به هكا. اش غادي نقول لكم، ما شاء الله يعني كسكسو ما شاء الله، ما كاينش هذاك الحبيبات، ما مكرببش. سخون بزاف ما غاديش نقدر نخشي في يدي. الصراحة سخون بزاف. انتما كتشوفوا البلول ديالنا والخضره موجود حتى هو ما شاء الله. ان شاء الله بقات لينا واحد 5 دقائق وغادي نحطو كسكسو ديالنا، ومرحبا بكم معنا. هادشي اللي كاين. المهم الاخوان والاخوات كسكسو ديالي هو رجعت ويتفور واحد شوية. دابا ان شاء الله غادي نخليه يطيب على خاطرو واحد شوية ونطفي عليه، نمشي الاذان راه الحق، نمشي نصلي ان شاء الله صلاة الجمعة. من بعد ما نرجع من الصلاة غادي نسقي الكسكسو وغادي نوريكم الطبق بحال داير، وتحياتي لكم. الخوات الخواتات الحادقين، هانتوما كتشوفوا الكسكسو ديالي هو موجود. دابا انا درت فيه القياس ديالي اللي غناكلو، يعني غندير له المسير الخضرة ديالو ونسقيه تماما. اخوان اخوات القصعه ديالي هي هذه، الكسكسو ديالنا هو هذا. اجي تغداو معنا بالصحة والراحة وقبلوا علينا. كما كتشوفوا هذه هي النتيجة النهائية. الصراحة الخضرة راه طابت كثر من القياس، راه هبطات. هادشي اللي كاين البنه كما نقول لكم ما شاء الله. وتحياتي للجميع. كما قلت لكم قبلوا علينا كسكسو ديال المعلم رشيد هو هذا. وكنتمنى الا كنتو كتشوفوا القناة اول مرة ما تبخلوش علينا ب abonner، خليونا commentaire ديالكم العيالات، خليونا التعليق ديالكم، عطيونا الاراء ديالكم. يلا كي جاكم كسكسو. والسلام عليكم، صحتكم راحتكم، نتلاقاو في فيديو جديد.